علامات تحذيرية للسعال. فالسعال المتكرر الذي يحدث بنوبات متكررة قد يؤدي في بعض الأحيان إلى حالات من الإغماء، مثل التي تؤدي إلى ارتفاع الضغط الإيجابي داخل الرئة، مما يؤدي إلى نقص التروية على القلب فيؤدي إلى حالات من الإغماء. وأيضا السعال المصاحب للبلغم الذي يحتوي على مشحات دموية أو يحتوي أو ما نسميه النفط الدموي، هو يستدعي مراجعة الطبيب بأسرع الممكنة، لأنه يمكن أن يدل على وجود لا سمح الله الإصابة بأمراض رئوية خطيرة، مثل الإصابة بالسل أو الإصابة بسرطانات الرئة أو أيضا الإصابة بالجلطات الرئوية.